هلو حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله زينين وصحة وسلامة. رجعت لكم اليوم بفيديو كلش حلو، تحدي اني ورقاوي. التحدي اليوم على هذا الدجاج، وكل واحدة تاكل معونها مال التمن. اللي داخل بالتحدي الدجاج والتمن، الزلاطة والتشريب اختياري. يلا حبايبي نبدي التحدي، 1 2 3. قيسل مع المتابعين. هلا. طبعا بنات الاكل كلش طيب. اليوم سويناه على تايم مفتوح، يعني براحتنا، يعني براحتنا، انت ما تكمل يخلص الفيديو. وطلب احد المتابعات، قالت لا تسوون لا تايم ولا عقاب، فاحنا انا اليوم راح البي طلبها. بنات أتمنى من عندكم الاشتراك وتفعيل الجرس على مود يوصلكم كل شيء جديد وحلو. طبعا اليوم رقية ما أعرف إيش بيها، كلش مريضة، كان عندها امتحان وراحت للامتحان وجت من الامتحان ما يعني أحسها شلون ما إلها خلق أو بداية انفلونزا، فحتى أكل ما أكلت، هاي أول وجبة إلها. طبعا كل واحدة وزاويتها. بنات التحدي مثل ما قلنا لكم على الدجاج والتمن. هذا جناح. يعني تقريبا ثلاث حاجات. طبعا رقية كلش حابة تطلع لكم، متحمسة لهذا الشيء كلش هواية. يوميا تقول لي خلينا نسوي تحديات ونطلع، بس أني أرفض. طبعا أنا ما آكل طماطم، بس خيار وفلفل. طبعا رقية عندنا من النوع تحب الطماطم وتكره الطماطم، تحبها ما تاكل إذا ماكو طماطم بالأكل، تحبها حمص، تحبها زلاطة، تحبها بجميع الأكلات، بس وأكثر أكلة تكرهها هي الطماطم، أكثر أكلة تكرهها. يعني هسه إذا تخلون الطماطم وياها باللفة أو مثلا هيك تاكلها، يعني إذا تاكلها هيك مستحيل مستحيل تبلعها هيك. شو تحب بنات؟ تحب بس التغميس مالتها. مثلا هسه هذا المي تحبه مال الطماطم. طماطة وحدي ما تاكلها نهائيا. مثلا ماما سوت ريوق الطيلة بيضة، أقول لها وين الطماطة؟ كان تقول لي أنت مو تحبين الطماطة؟ قلت لها لا، تقول طماطة. وبنفس الوقت تكره الطماطة. هم هيجي جهالكم؟ يعني حتى من نسوي بيتزا أخذ طماطة وهاي. يعني كائن غريب، أول مرة يشوف هيج كائن. طبعا احنا سوينا 3 قطع دجاج، واحدة إلي وواحدة لماما وواحدة اختيار، اللي يريد ياكل أو ياكل. منها تعتقد أنا راح أفوز على رقية لأن خلصت قطعة مال الدجاج. خلصت قطعة مال الدجاج أنا مالتي، وتقريبا نص الماعون كملته. أنا بالتمن مستحيل أفوز. تبين سردين؟ لا، يعني مثلا بالأغلب يعني مثلا بيتزا، بيتزا كنتاكي مثلا، بس بالتمن أبد ما أفوز. ما أدري ليش. بنات أطلب من عندكم طلب، كل واحدة مشتركة بقناتي تلغي الاشتراك وترجع تشترك من جديد، لأن الاشتراكات متوقفة عندي أبد ما قاعد تمشي. اللي مشتركة بقناتي ترجع تلغي الاشتراك وتشترك بها. وأنا جدا أشكر كلامكم وتعليقاتكم كلش حلوة اللي تحفزني يوميا أنزل فيديو. حبايبي أنا خلصت التمن مالتي. شوفوا التمن مالتي خلص، بقى تقريبا نص بيه. راح تخسرين. أحس القهوة اليوم أبد ما بيها حيل تاكل. تخبط. سمن؟ تخبط بعد ما أقدر. استسلمي إذا تردين. بعد جزء واستسلمت. طبعا بنات اليوم هذا الفيديو مثل ما طلبت أحد المتابعات، قالت لا أريد بيه تايم ولا أريد بيه عقاب. استسلمت. شوفوا دجاجتي على حالها. وإحنا ما دام ذني اثنيناتي ما موجودات بالتحدي فما نخاف، إن ذني خلينا نخاف وناكل غصبا ما علينا. بس حبايبي طبعا أنا أشكركم للمرة الثانية، أشكر كلامكم الحلو وكلامكم الطيب وتشجيعكم، وأتمنى من عندكم طبعا تحطوا لي لايكات هواية وتلغون الاشتراك وترجعون تشتركون على مود تمشي الاشتراكات انه تتقدم اكثر. واني احبكم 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 كلش هواية، وأشوفكم فيديو جديد، وألتقيكم على المحبة والخير، ومع ألف سلامة. bye bye.